بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. أيها المسلم الكريم أينما كنت، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورد في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. ونحن في هذه الآونة التي انتشر فيها هذا الفيروس الخطير، فيروس كورونا، نعوذ بالله منه لأنه يعتبر من سيء الأسقام. وأيضا الشيء بالشيء يذكر، مثل هذه الأشياء وقعت في عهد الصحابة رضوان الله عليهم وتعاملوا معها بمنطق وحكمة. فهذا الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما حدثت المجاعة أوقف تطبيق حد السرقة، وهذا من الفقه. لماذا؟ لأنه لم يتوفر آنذاك نظرا لارتكاب المسلم السرقة بدافع الضرورة. فإذا كانت هناك الضرورة تبيح للمسلم أن يشرب الخمر في حين الضرورة حتى يبقي على حياته، لأن البقاء على النفس وعدم إلقائها إلى التهلكة ضرورة، فالضرورة تقدر بقدرها. أباح الشرع للمضطر أن يأكل من الميتة أو أن يشرب من الخمر ما يقيم أوده على قيد الحياة. ففقه عمر رضي الله عنه وأرضاه أوقف التطبيق لحد السرقة، نظرا لأن السارق إنما سرق لضرورة المجاعة، ومن ثم لا يقام عليه الحد لأنه في حال الاضطرار. وأيضا في هذه الآونة عندما صدرت الفتاوى من كبار علماء المسلمين بعدم إقامة صلاة الجمعة أو الجماعات نظرا لانتقال العدوى بين المسلمين، وجدنا أن البعض يعترض ويقول هذه شعائر في وقت الطبيعة، في وقت عدم انتشار الأوبئة. أما عند انتشار الأمراض بين المسلمين ينبغي أن نأخذ وأن نقدم فقه الأولويات، ومن الأولويات حفظ النفس وعدم إلقائها في التهلكة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يقينا وجميع المسلمين من هذا المرض الخطير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.